السلام عليكم. خير البداية صلت على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم من أرادني بسوء فأرته، ومن كادني فأكده، بحق محمد وآل محمد. فيديونا اليوم هو طبخ مرق البامية العراقي. تخليكم وياي شوفوا شلون طريقتي بالمرق البامية العراقي. هاي هنا أنا خليت حمست اللحمة، سلقتها وحمستها وضفت الثوم عليها وضفت الزيت والمكعبات الماجي دا اضيفها. خليكم وياي وشوفوا طريقتي شلون بالفيديو. شكرا لكم حبايبي، وشكرا على وجودكم وعلى تفاعلكم، وتحياتي لكل شخص دخل قناتي، محب او عدو. ان شاء الله يا ربي اشوفكم من احسن القنوات، وان شاء الله يا ربي من اكبر القنوات. وشكرا لكم حبايبي، ان شاء الله اشوفكم بخير وسلامة، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.